سألت موج البحر عن نفسي، قال لي انت مين؟ حاولت أسأل نفسي عن نفسي، معرفت مين. كل اللي عارفه إني واحد من المجروحين. سألت موج البحر عن اسمي، قال لي اسمك ايه؟ فقلت يا بحر بس مش فاكر ايه اسمي ليه. هو اللي بينا يوم أو ليلة، ده 10 سنين. جاوبني فجأة البحر وبسرعة، وكان رده قاسي. خلاني قلت يا بحر، كان أرحملي لو كنت ناسي. قال لي أنا من الآخر راح أقولك كلمتين. عملت إيه في حياتك له قيمة عشان تبقى واحد يشاور عليه الناس ويقولوا ده مش أي واحد؟ لأ، ده اللي زيه ما يتعوضش بالملايين. سألت موج البحر عن حالي، قال ما يسرنيش، وقال ما كنتش أقولك عن حالك لو ما تهمنيش. ده أنا كل ما أجي أبص في عينك ألاقيك حزين. حاول تعيش اللحظة، اعمل ما في وسعك بجد. حاول تبص لبكرة، ما يهمكش من أي حد. ده كل اللي يحصل لينا مكتوب على الجبين. سألته ليه بتقولي إن الدنيا داين تدان؟ في ناس كتيرة مدينة وفي ناس داينة ملهاش أمان. ولا أنت مش واخد بالك من المظلومين؟ فقال لي يا ابني المظلوم ربه كريم، قادر يجيب له حقه من الظالم ومن اللئيم. ولا انت ما بتؤمنش برب العالمين؟ سألت موج البحر عن نفسي، قال لي انت مين؟ حاولت أسأل نفسي عن نفسي، معرفت مين.